لها ذبحت لها، بس بعدها تعطل. ايش ذبحتي لها؟ فدوى اروح لك، اقصد تبركين السيارة بال park. الله يبارك بيك. انت شبيك شاخطه؟ لا مبلشيني. السيارة تطبقيها اقصد.